باكر راح اقتلك. عم العراقيين ليش عايفين وحيده؟ العراقيين بهولندا، امستردام، انصحك صفاء كراده للامانه، بس يا اخي رجل شجاع. راح افهمكم الموضوع شنو ما صفاء كراده بين العراقيين وسوريا صارت غاد. مجموعة من سوريا مسوين من 400 شخص او 300 شخص بهالحدود، مسوين كشكل مظاهره وفاتحين بث live على برنامج التيك توك ويصيحون جايك يا كربلاء ونسحق العراق برجلينا ومن هالسوالف المزامر. شافوا العراقيين ما سكتوا. صفاء كرادة، شيروا صفاء كرادة، صفاء كرادة ويا اثنين نزلوا هذول ال 400 او ال 300 شخص السوريين بامستردام بالساحة. هاي لامانكم، هاي لامامكم من طبالهم ذولا الثلاثة العراقيين. الله شاهد، هاي التصوير من كاميرا الهولندية هناك بالساحة، ولا واحد بقى. العراقيين ذولا الثلاثة سحقوهم سحق بالنعال حش السامع وخلاهم يحتضرون. فاخوان صفاء كرادة ما اعرف التوقيت اللي راح ينزل للساحة بامستردام، لا تعوفوه وحيده لاجل العراق مو لاجله شخصيا. وتحياتي لكل واحد حضر هناك، كل واحد يسب العراق لازم يتأدب بكل مكان. واعتقد هم نسوا العراق حكم العالم 3 مرات، فبكل مكان بأي زمن واحد يسب العراق رده وندوس على راسه. انتو بهولندا جابكم على العراق تسبون بيه، تدورون ترندات براسه، لا تنسحقون وينداس راسكم. وتحياتي للابطال. اذا ابا كراد اذا ما خلي النعال بحلقك وبنص الدام، وهذا طالب هولندي دقيقة بروح امه، وهذا طالب دخل خدمة. اعلومنا الهندوي حنا من ساس القوي. قسم بالله يا ربعنا تخجلون. ايوه المشكلة صفاء كرادة، ايوه تروحون 50 زلمة، ايوه 50 زلمة يجون 4 يردونكم يوال. لا مو بس يردونهم خلوهم يعتذرون. الله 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 على زلم الشاشات، الله على زلم الشاشات، الله قسم بالله العظيم. بالله عليك شو تحس ابو كراد انت وجماعتك؟ بالله عليك شو تحس؟ بالله عليك شو تحس وقت تروح تسوي حالك زلمة شبعان مفخخ؟ شو تحس بالله عليك؟ بالله عليك شو تحس؟ لونك ضابط ما احسن. بالله عليك، بالله عليك انت وجماعتك معلم 50 زلمة ورا يجون 2 مدري 4 يودونكم تخلوكم لا ويعتذرون اخرى دح على الرزاله. العمى العمى قسم بالله العظيم ما قصرت بيكم، لا والله. هاي تالي تزلومية على الشاشة. هاي.